راه سيدي من بعد سيدنا رمضان الانسان تيولي يدخل في واحد الحرب النفسية والتي لا هوادة فيها. هاد الحرب النفسية الاخوان ديال انك تعيد ضبط النوم، اعاده ضبط النوم. هذيك حرب نفسية ما بعدها حرب تيدخل فيها الانسان. صراحة انا شخصيا كتوقع ليا، تتولي تعاني باش قاد داك النعاس ديالك تولي طبيعي، تولي تنعس بالليل وتفيق بالنهار. لحقاش كنولي في داك الشهر ديال رمضان بحكم العمل ولا كل واحد والظروف ديالو في رمضان تيولي ما تينعش، تيولي يلاه تينعس بالنهار، ولا كينعس داك النوم متقطع، تينعس شوية ويفيق، ولا بحكم العمل وما الى غير ذلك. الظروف كتختلف في رمضان. تيخرج سيدنا رمضان باش قاد داك النعاس تولي تنعس بالليل وتفيق بالنهار. خصك اسبوع ديال الحرب وانت كتحارب مع نفسك وكتضغط على نفسك وكتدخل والله الا حرب نفسية. علاش؟ لحقاش احيانا كتدخل في واحد الهلوسه ماشي هي هذيك صراحة، بحكم تتبغي تقاد النعاس تقدر تضغط على نفسك باش ما تنعش مثلا بالنهار حتى الليل، كتولي سهران ليل ونهار صافي. فاش كتفوت واحد الوقت ما كتنعش وكتكون ضاغط على نفسك، راه كتدخل في واحد العالم ديال الهلوسه الصراحة، او يجيوك شي افكار شي امور. يعني هادشي كله علاش؟ باش تكاد الناس. يعني فعلا حرب نفسية ما بعدها حرب، هذه ديال اعاده ضبط النوم.